تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. صباح النور عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم غنقدم لكم نقدروا نعتبروها سلطه اولا حتى وجبه. غادي نوجدوا ان شاء الله الفول مشرمل بواحد الشرموله رائعه، راه كيجي رائع. نتوما عارفين دابا راه الوقت ديالو ومتوفر تبارك الله. هاد الفول اللي تيكون طري بحال هكذايا، غناخدو داك الفول اللي تيكون صغير وطري، غادي نحاولو نقيوه بهاد الطريقه. انا هذا غسلته مزيان. المهم انا غندير الكميه اللي غادي تقدني. الا كانوا فيهم هذوك واحد الخيوطات يكونوا هنايا غادي نحيدوهم. المهم بهذه الطريقه، وغادي نبداو نقطعوا. غادي نقطعوهم غير طريفات صغار. بهذه الطريقه راه كيجي رائع. وكما كتعرفوا راه الفول فيه واحد العناصر غذائيه كثيره وصحي بزاف وغني بزاف بالمعادن بحال الكالسيوم، فوسفور، مغنيسيوم، الالياف غذائيه، غني بالحديد، بزاف ديال لي فيتامين بحال فيتامين B1 B2 B3 B5 B6. وانتم عارفين الأهمية ديال هاد لي فيتامين بالنسبة للجسم ديالنا، وزوين بزاف كيخفض لينا نسبة الكوليسترول في الدم، كيقينا بزاف من الأمراض اللي كثيرة وعديدة. ما نقدرش نقول لكم كلشي. المهم هادشي اللي غير بعض المعلومات قليلة اللي كنعرف عليه. صافي، المهم حيت هذه هي القيسه ديالو متوفر حاليا، قلت نشارك معكم هاد الطريقه اللي كندير دائما. المهم غادي نكمل بهاد الطريقه. تقطع ديال الكميه اللي غادي نحتاج، وغادي ناخذ واحد كاسرول بحال هكذا صافي، وغنديرو فيها هاد الفول. غادي نكمل وغادي نرجع معكم. صافي انا كملت التقطاع. ها نتوما كي داير كي كيجي. صافي هذه هي الكميه اللي انايا محتاجه دابا. وبالنسبه لهذاك الشيء اللي بقى ليا راه حتى من بعد غادي نقطعو. ولا عندكم البنات شي كميه كثيره وخفتوها انها تضيع لكم ولا شي حاجه، غديروا لها نفس الطريقه وغادي تسلقوها صافي، وغادي ديروها في الكونجيلاتور. وقت ما احتاجيتو غادي تجبدو صافي، غير غديروا لها التشرموله ديالتها وصافي وهي واجده. البنات كاين بزاف اللي كيفوروا، ويمكن الاغلبيه اللي كتفوروا. انا ما عمري فورته الصراحه. هذه هي طريقتي الوحيده اللي كندير الفول. هو كنسلقو دابا ملي قطعته راه عاودت غسلته مزيان وصافي. غنزيد عليه الماء وشويه ديال الملحه
صافي وغنديروه يتسلق حتى نشوفو طاب، ما بقى فيه حتى قطره ديال الماء، باش دائما نحتفظوا بالعناصر اللي فيه والعناصر الغذائيه اللي كاينه فيه. اما بالنسبه للتفوار، المهم انا تيبان ليا بلي صافي دوك كاع الفوائد اللي فيه كيبقاو في هذاك الماء فاش فورناه. اما بهذه الطريقه ما كنضيعوا حتى شي حاجه، يعني الماء اللي تسلق فيه حتى كيطيب وصافي، وما كيبقى فيه حتى قطره ديال الماء صافي. وكنديروا ليه التوابل ديالو. المهم غادي نكمل معكم الطريقه. صافي دابا انا غنضيف عليه الماء، صافي غنضيف عليه قدر اللي غادي، غير الماء اللي غادي يوصل صافي حتى يغطي لينا هذا الفول ديالنا. صافي هذيك هي الكميه اللي كيطيب فيها واللي كيحتاجها. من بعد ما غادي يتسلق ان شاء الله غادي نرجع معكم الطريقه كيفاش غادي نقادو ليه الترموله ديالو. صافي وشويه ديال الملحه، من بعد حنا غادي نذوقو وغادي نشوفو الا كان غادي يحتاجها راه غادي نضيفوها. صافي ها هو دا الفول ديالنا من بعد ما تسلق. ها هو الفول ديالنا البنات من بعد ما تسلق، ها هو صافي ما كتبقى فيه حتى قطره ديال الماء نهائيا. هانتوما صافي دابا غادي نضيفو ليه ان شاء الله. غادي نحتاجو الحامض مسير، جوج معالق كبار ديال القزبور ومعدنوس، 3 ديال فصوص ديال الثومه محكوكين، شويه ديال الزيتون هذا اللي مقطع بالعظم، شويه من الهريسه هذه كتبقى اختياريه. وبالنسبه للتوابل غادي نحتاجو الفلفل الاسود اللي بزهر، الخرقوم، الكركم، الفلفل الاحمر الحلو، التحميره، الزنجبيل، سكينشبير. غادي نحتاجو معلقه صغيره من كل حاجه، والملحه بطبيعه الحال. صافي دابا غادي نبداو بسم الله. وزيت الزيتون باش ما ننساش. صافي وغنحتاجو من زيت الزيتون. صافي غنبداو بسم الله. بحال 2 معالق كبار ولا 3 على حسب الكميه اللي عندكم. صافي غادي نمزجو هاد العناصر هكا مع بعضياتها، حيت انا في الاول راني درت الملحه ملي كنت كنسلق الفول. ودابا بالنسبه لسميتو الزيتون راني درتو في كاسرونه يتسلق شويه، حيت دقتو لقيتو مالح غير باش تحيد منه شويه هذيك الملوحيه. حيت كيديرها بيا الصراحه فايتها دايرها بيا الزيتون، كنت دايره الملحه القياس، وملي ضفت الزيتون داكشي اللي كنت صايبت ملحو ليا بزاف. صافي دابا انا غادي نصفي الزيتون وغادي نضيفو والحامض مسير. صافي ها هو صفيت الزيتون ديالي. صافي راه كنضيفو راه غير شي شويه البنات، ما كيحتاجش هو بزاف، ماشي بحال البقوله. صافي دابا غادي ندير الفول ديالنا يتشحر، وراه كيجي رائع البنات، ما نعاود لكمش عليه. انا ملي تيكون
راك تكون هي الوجبه المفضله ديالي. صافي غنديرو التشحر ونرجع معكم للشكل النهائي. صافي هذا هو الشكل النهائي ديالنا ديال الفول. راه تيجي رائع البنات والمذاق هائل وبصحه وراحه.